السلام عليكم، يسعد صباحكم، يسعد مساكم، وين ما كنتوا وامتى ما كنتوا عم تشوفوا هذا الفيديو بكل الأوقات. راح احكي لكم كيف انا طلعت على كندا وحصلت على الإقامة الدائمة بكندا. سوري الجنسية، أنا من سوريا. أنا طلعت من سوريا بالعام 2011 وقت اللي بلشت الحرب عنا بسوريا والأحداث. طلعت بسوريا، أنا طلعت على ليبيا مشان الشغل ومشان العمل. أنا عندي عيلة ومرة وأولاد صغار، وطبعا بسوريا ما كان في شغل مثل العادة، فأنا طلعت على ليبيا مشان الشغل، وطلعت والحمد لله كنت عم بشتغل ومرتاح ومستفيد وما في عندي أي مشاكل. وصارت طبعا الأحداث بليبيا، انتوا شفتوا وتعرفوا الأحداث بليبيا صارت، وبس ما كان في عندي أنا أي مشاكل والأحداث بعيدة عني يعني، فمشان هيك أنا ضليت عم بشتغل. ضليت حوالي 8 سنين مقيم بليبيا. كان في ناس كتير تروح تطلع بالبحر، تطلع على أوروبا، إنه هربا من الحروب والأحداث. وبأوروبا إنه بيعطوهم إقامات، كان إيطاليا ولا ألمانيا، جميع الدول الأوروبية. أنا بالبداية ما حاولت أطلع لأنه عم بشتغل وما بدي أعرض حالي وأعرض الأطفال الصغار عندي لخطر الموت والطلعة بالبحر. فظليت عم بشتغل، ظليت حوالي 8 سنين بليبيا. بعام 2017 بنهاية 2017 طلعت، حاولت غيرت مدينتي ورحت على غير مدينة. حاولت أطلع بالبحر بس ما حلفنا الحظ نحن نكمل بالبحر ونروح على أوروبا. كمشونا خفر السواحل الليبي ورجعونا على ليبيا. طبعا بعد ما رجعونا حطونا بمركز الهجرة غير شرعية، وبعد ساعتين طالعونا كونه نحن عائلات سورية ومعنا أطفال صغار ونسوان. والسوري كان بهذيك الفترة أنه أي عائلة سورية إذا تطلع تهرب بالبحر يرجعوها، بس ممنوع أنه تنحجز تنحط بالسجن. في حال كانت جنسيته غير سوري، أي شخص يمشوه بالبحر يحطوه بالهجرة غير شرعية ويسافروه على بلده. بس طبعا نحن كان بلدنا في أحداث وحرب وما كان في طيران هذيك الفترة بين سوريا وليبيا، فمشان هيك إنه العائلات السورية ما تنحجز، يرجعونا بعد ساعتين يطالعونا يتركونا إنه نروح على بيوتنا نرجع. بس الجنسيات الأخرى كانت تنحجز ويطالعوها يرحلوها على بلدها بالطيران، يصدر أمر حالا يرحلوها من القاضي، يرحلوها على بلدها بالطيران. بس الجنسية السورية طبعا ما فيهم يرحلوهم، كانوا يتركونا. طبعا أنا طلعت المرة الأولى، وبعد ما تركونا من الهجرة غير شرعية رجعونا وتركونا. رحت على الشغل واشتغلت طبيعي، ورجعت حاولت مرة تانية بعد حوالي 5 أشهر كمان. رجعت طلعت بالبحر مرة تانية، وكمان ما حلفنا الحظ لسوء الحظ انه كمان تعطل فينا محرك المركب، تعطل في نص البحر، وجا خفر السواحل الليبي انقذنا من البحر ورجعنا. ولكن بهالفترة هذه وقت اللي رجعنا نحن على الهجرة غير شرعية، اجت الصحافة واجت الأمم المتحدة انه في عائلات واطفال جابوهم من البحر رجعوهم، كان البحر المركب متعطل فينا نحن. فهون اضطرت الهجرة غير شرعية انه ما تتركنا، لانه اجت الامم المتحدة واجت الصحافة وصورونا، فما عاد بامكانهم انه يتركونا نطلع على بيوتنا. تحولت اوراقنا للقاضي وبعدين سلمونا للامم المتحدة انه هي تتصرف معنا. طبعا نحن بهالفترة بعد ما طلعونا استلمتنا الامم المتحدة UNHCR،
سجلت أسمائنا، ووعدونا إنه هن يطالعونا من ليبيا بالطيران لأوروبا، بس ما وعدونا على كندا. نحن بصراحة ما كنا يعني مصدقين، فكرنا إنه هيك حكي، يعني إنه سجلوا أسمائنا وفتحوا لنا ملفات، أخذوا جميع المعلومات فترة آخر 10 سنين، وعن العسكرية وين كنت أخذهم أنا عسكريتي بسوريا. المعلومات هذه كلها سجلوها، وإذا في عندي مشاكل داخل السجن. طبعا هذا الحكي اجى من وفد من الأمم المتحدة، وفد أجنبي، بس في كان مترجمين. يعني اجت دكتورة ليبية كبيرة بالعمر، عمرها أكثر من 50 سنة، كانت عم بتترجم وسجلوا المعلومات كلها. هو هذا الموظف اللي عمل معنا المقابلة وسجل المعلومات كلها، هو يعني ساعدنا بشكل كبير. يعني شاف انه عم نحكي، ما عم نلف ومندور بالملف تبعنا وعم نحكي حكي زيادة وكذب، فهذا ساعدنا بشكل كبير. ومباشرة حول ملفنا على غير دولة، وعدنا يعني انه بأقرب فرصة تسافروا. وبالفعل ما في 20 يوم اتصلوا علينا مشان نكمل اجراءات السفر ومشي الحال. وبعدين تركونا ورحنا على بيوتنا ورجعنا نشتغل. فكرنا بالبداية انه يعني حكي بس، لأنه مستحيل، يعني قلنا مستحيل إنه يطالعونا بطيارة وياخذونا على دول أوروبا أو محل من الروم. ما كنا مصدقين. فرجعتنا نحن عم نشتغل، ضلينا عم نشتغل. رجعت بعد حوالي 5 أشهر، حاولت مرة ثالثة كمان أطلع بالبحر، ومشينا حوالي 12 ساعة بالبحر مركب. هلا بنزلكم صورة المركب كمان ما حلفنا الحظ إنه نصل لأوروبا. فكمان اجا خفر السواحل الليبي، مسكنا ورجعنا، وخبروا الأمم المتحدة كمان إنه هذول رجعوا طلعوا بالبحر. كمان اجوا لعنا الأمم المتحدة، رجعوا أخذونا، وقالوا لنا الموظفين الأمم المتحدة يعني انتوا ليش عم تطلعوا بالبحر؟ ما قلت لهم أنا بدي أطلع، يعني إنه شايفين صارت الأحداث كتيرة وما عاد نحسن، يعني في خطر علينا وعلى الأولاد الصغار. قالوا لنا خلاص نحن نطالعكم. قلنا لهم هذا الحكي سمعناه من 5-6 أشهر. قال لا خلاص. بعتوا ملف أوراقنا لدولة الدنمارك. دولة الدنمارك رضيت تستقبلنا، وبعتوا طلبوا نعمل الإجراءات الفحص الطبي، ونبعث لهم صور الباسبورات وصور شخصية مشان يبعثوا لنا الفيز. بس خلال هالفترة هذه رجعت صارت شوية مشاكل صغيرة بطرابلس حصرا، ومكتب الأمم المتحدة سكر. فوقت اللي مكتب الأمم المتحدة سكروا، نحن ما عاد فينا يعني إنه نكمل إجراءات السفر لحالنا. دولة الدنمارك لأنه ما بعتنا لهم صور الباسبورات والصور والفحوصات الطبية، رفضوا يستلمونا. رجعوا بعتونا إنه نحن رفضنا ما بقينا يعني نكمل إجراءاتكم ونستلمكم. من الأمم المتحدة، موظفين الأمم المتحدة، بما إنه رفضتنا الدنمارك ووعدونا هن إنه يسافرونا، بعتوا ملفنا على دولة كندا. وبالفعل مجرد ما وصل ملفنا نحن على كندا، الملف استلموه تقريبا بالشهر 11. خلال 20 يوم اتصلوا علينا موظفين الأمم المتحدة، قال كندا قبلت ملفكم، رايحين نمشي لكم بالإجراءات السفر والفحوصات الطبية. قلنا لهم ما يصير فينا مثل المرة الماضية وقت اللي طلبتنا الدنمارك. قال لا، استعجلوا بملفاتنا هنا. بالفعل قدمنا الفحوصات الطبية، ورحنا عملنا فحص طبي بمدينة طرابلس، وعملنا مقابلة مع السفيرة الكندية بفرنسا على السكايب، طبعا على الأونلاين لأنه السفارة الكندية مسكرة بليبيا. فعملنا نحن مقابلة مع السفيرة الكندية
بدولة فرنسا، وشرحنا شرحنا الوضع تبعنا نحن العائلة، وشافت الأولاد وتأكدت من المعلومات وأعطتنا الفيزا وقالت خلص وافقنا لكم على الفيز بالسفر، انتظروا بس تكملة الإجراءات السفر وبنبعت طيارة هي تاخدكم من ليبيا. بتجي طيارة من ليبيا بتشيلكم، يعني بتاخدكم على حسابهم طبعا مش على حسابنا نحن. وبالفعل كملنا الإجراءات، وبعد حوالي تقريبا 5 أشهر اتصلوا فينا بعد ما كملنا إجراءات الفحوصات الطبية وكل شيء. بعد حوالي 5 أشهر اتصلوا فينا الأمم المتحدة الموظفين، قال حددوا لكم موعد السفر. كان موعد سفرنا نحن ب29 أكتوبر 2019 إنه نطلع من ليبيا. رحنا سلمنا الأوراق والحقائب السفر كلهم، وطلعنا ب29 أكتوبر من ليبيا حوالي الساعة 3 تقريبا. حوالي الساعة 3 طلعنا بالباصات، رحنا المطار لأنه بعيد علينا حوالي 2.5 ساعة. حوالي الساعة 6:30 طلعنا بالطيارة من ليبيا من مصراتة. نزلنا ترانزيت على دولة تركيا. طبعا دولة تركيا ضلينا فيها ترانزيت حوالي 26 ساعة عم نستنى نحن. كان الدفع لأنه كنا نحن دفعتين طيارتين، فعم نستنى الطيارة الثانية الدفعة الثانية. بعد ما اجت الدفعة الثانية طلعنا بطيارة واحدة كبيرة كلياتنا حوالي 300 شخص كنا. طلعنا من تركيا وجينا على كندا. كانت مدة الرحلة حوالي تقريبا أكثر من 15 ساعة، لأنه اضطرينا كان في معنا مريضة بالطيارة إنه تنزل الطيارة بدولة النمسا. نزلت الإسعاف إجا على الطيارة، نزلت معنا المريضة أخذوها على المستشفى ورجعنا. طلعت الطيارة، رجعت الطيارة طلعت وكملت. المريضة طبعا ظلت بالنمسا، أخذوها على المستشفى. بعد يومين يعني صارت ما فيها أي شيء، راحت المشاكل معها، كان معها مرض بالقلب. رجعوا بعتوها بطيارة من النمسا على كندا. نحن طبعا وقت اللي وصلنا استقبلونا بالمطار موظفين، وفي مترجمة مصرية كانت معنا لأنه ما بنعرف نحكي نحن لغة. كان في موظفة هي عم تساعدنا بإجراءات السفر والأوراق وكل شي، جهزوا لنا إياه. ضلينا حوالي 8 ساعات لبين ما خلصنا إجراءاتنا واستلمنا الإقامة الدائمة. بس بالبداية بيعطوك ورقة على شكل إقامة، يعني هي الورقة الطويلة أي شخص بيجي على كندا بياخدها. هذه هي بمثابة الإقامة الدائمة، بتضل معك حوالي 3 أشهر مدتها لبين ما تصلك الإقامة الدائمة على شكل بطاقة هوية نظامية. هذه هي كانت الطريقة اللي وصلت فيها أنا لكندا وحصلت على الإقامة الدائمة بعد مخاطرة بالبحر 3 مرات. بس ما بنصح أي شخص يخاطر فيها ويجربها، لأنه مخاطرة صعبة وخطرة جدا جدا، فما بنصح أي شخص يجربها ويعملها. وأتمنى إذا عجبتكم هالمخاطرة وعجبكم الفيديو تعملوا لنا لايك، واللي ما هو مشترك يشترك ويفعل زر الجرس. وشكرا لكم وشكرا لمشاهدتكم، وسلام.